الشباب، نهضر على deux applications في Dropify، انتبهوا ليهم. L'application الاولى هي l'anti-spam. الا كنتي ماكتيفي l'anti-spam وبغيتي تيستي البيكسل ديال فيسبوك واش كيتفايرا ولا لا، ولا سناب شات ولا تيك توك، ما تقدرش دير ال order فيه test، حيت الا درتي test Dropify كتبلوكيه. حنا درنا l'anti-spam باش نسيفيو ليكم فلوس، باش ملي يجي شي واحد يدير شي order فيه شي كلمة خايبة ولا test ولا شي plan، ما كيمشيش لل COD Partner، ما كيعيطوش ليه، كيتحبس في l'anti-spam application. Donc الا كنتي ماكتيفي l'anti-spam راه ما غاديش يدوز لك ال order، donc ما غاديش يبان لك ال order، غادي يمشي ال partie ديال l'anti-spam. راه في ال orders راه كاين ال orders، كاين abandoned checkout. شي واحد جا دار ال order ما كملش ال order، كتشدو Dropify كتحطو لك في abandoned checkout الا بغيتي دوزو، وعاد باش كاين spam. Donc انتبهوا لهاد القضية هذه. القضية الثانية غنهضر عليها في story الجايه. بالنسبة للناس اللي باغيين يفيريفيو ال nom de domaine ديالهم في فيسبوك، عاوتاني l'application ديال Country Blocker في Dropify، الا كنتي انت مليميتي الدول كاملين surtout ميريكان، مشيتي تفيريفي ال nom de domaine ديالك، c'est sûr que ما غاديش تفيريفيا. علاش؟ حيت غالبا ال serveur اللي غيفيريفي ال nom de domaine ديالك غادي يجي من ميريكان. Donc انت désactiver كاع l'application، ما دير حتى شي بلاد، خلي البلدان كاملين حتى تفيريفي ال nom de domaine ديالك، عاد باش بلوكي الدول الاخرين وخلي الدول اللي بغيتي نتايا طلع فيهم store ديالك. Les étapes باش تفيريفيو ال nom de domaine ديالكم راه ساهله، غادي نكتبهم هنايا. ولكن normalement كتمشي لل theme settings، كتمشي لل online store، theme settings، كتدخل ال options ديال theme settings، كتمشي لل footer، كتمشي لل custom CSS، وكتحط داك ال meta tag اللي هزيتي نتايا من فيسبوك فداك la partie ديال ما بين ال header ولا. المهم انا نكتب les étapes هنايا باش يبانو مزيانين. هادشي اللي كاين، الله المهم.